هاي الغرف مال دي جي، حمار مشغلي حمار، خالي حمار، كلهم صاليخ، والدي جي مشتغل سي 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 وترقص كلها، يعني ما يعني هسه انا صورت هيجي، قلت okay، لا هو طور كربلائي حزين مثلا، لطميات حسسك بالحنكه، حسسك بالرزانه، لطميات اهل كربلاء القديم، يا حسين بضمايرنا هدوء. لي الى الشاعر الاديب الاستاذ جابر الكاظمي، يواصفوا لي الصبور وانا ادور على الصبور ما صح. هدوء، انسان من يجي انسان السني يباوع، قال لك عم هذول الشيعة اهل الحق. من يجي يشوفه كله دي جي وكلهم صاليخ، هو يقوم يرقص وياهم، يقول لك عم هذا دين يخبل، شنو الرقص هذا؟ دي جي عمي والله ديسكو، اقسم بذات الله ديسكو، ديسكوات، هذا مو دين، هذا ايش راح يفيده البيت؟ يعني مسوينه مسخرة مضحكة. انت ما تشوف بالتعليقات؟ شفت واحد قال والله، شفت لك واحد سعودي او واحد سوري قال والله هذا هاي عجبنا هذا المنظر، انا حتى اتبع الحسين من ورا هذول راح اصير شيعي انا. بس يضحكون عليكم، يضحكون، تحشيش ماخذينه. يعني انتم ما تتابعون انتم؟ معقولة؟ يعني انا يعني معقولة بس انا افهم، انتم كلكم ما تفهمون؟ ما اعرف، يعني ما حد يتابع تعليقات، ما يشوف الناس ايش تكتب، ما يشوف هذا الهدف مالتي. هسه انا من اريد اسوي شيء، انا من اريد اشرب هذا المي لان عطشان حتى ارتوي. احنا من نسوي شيء غير ابي اكو بيه منفعه، زين؟ نادم على ماضي؟ ليش ماضي؟ شنو تمثل سكسي انا ماضي؟ بالعكس، ماضي احلى ماضي، احارب الكفار والمنافقين، كنت شايل سيفي على العاهرات وعلى قوم لوط وغيرهم، اغلط عليهم واسبيهم رؤوس مال كفر ذولا. بالعكس هذا احسن جهاد، ولكن اغلبيتكم جهله ما تفهمون شنو العطلات اللي كنت احاربهم انا.